أيها السيدات والسادة، تكلمنا في الحلقة الماضية عن موضوع حموضة المعدة وكيف يمكن أن نتخلص من حموضة المعدة خلال ثوان فقط دون اللجوء إلى استخدام أي أدوية معينة. أما في هذه الحلقة سوف نتكلم عن موضوع الشخير الذي يعاني منه واحد على كل بين كل 5 في العالم. تخفيف الشخير يتم بواسطة وضع لولب مقوى مطاطي في الأنف قبل النوم مباشرة وإزالته بعد الاستيقاظ مباشرة. يساعد هذا في رفع أعلى الأنف من الداخل من الخشمين عدة مليمترات، وهذه تسمى نازانيتا إيرماكس. هذه موجودة في الصيدليات طبعا أونلاين، ممكن أن يقتنيها الإنسان. سعرها حوالي 10 يورو تقريبا. فيها حبتين في العلبة، واحدة كبيرة للقياس الكبير واحدة صغيرة للقياس الصغير، وتستخدم بصورة دائمة، يعني تغسل في الصباح ويتم إزالتها في الصباح، توضع قبل النوم وفي الصباح يتم استخراجها ووضعها في تغسل وتوضع في علبتها. يوجد حاجة ثانية، مادة ثانية أو لصقة ثانية توضع على الأنف مصالبة، وهذه تعمل على شد الطبقة الخارجية العليا للأنف، وهذه اللصقة كثيرا ما يستخدمها الرياضيون. هذه الثانية تسمى بورفيزيون أوتريفين. تم تجربة الحالتين. الأولى طبعا أوفر، تستخدم باستمرار، يأتي معها لولب آخر أصغر الحجم بنفس العلبة كما أشرت. أما اللصقة فتستخدم ليوم واحد فقط وترمى في الصباح. العلبة فيها 10، تلصق مصالبة على الأنف وسعرها حوالي تقريبا 7 يورو. الثانية طبعا اللصقة تعطي نتيجة أفضل من الأولى، لكن الأولى فوائدها أنك لو استخدمت دواء سوف يبطل مفعوله بعد 2 أو 3 فيغلق الأنف مرة ثانية. أما اللولب سوف يحافظ على مساحة معينة لدخول الهواء وخروجه. هذه ميزة اللولب الذي يوضع في الأنف وتم تجربته. سوف يخفف من الشخير، لا يقضي عليه لكن يخفف بنسبة عالية. أما اللصقة تستخدم كما أشرت ليوم واحد، وهذه طبعا مكلفة طبعا، لأنها بالعلبة يوجد 10 حبات وسعرها 7 يورو. وشكرا إليكم على حسن استماعكم.